Bonjour à tous et la bienvenue sur ma chaîne YouTube. مساء الخير عليكم ومرحبا بكم tout le monde. Dans cette petite vidéo, je partage avec vous cette petite vidéo pour un objectif d'utiliser la fonction tendrer. Voilà la pièce et avec la fonction tendrer, voilà déplier, plier, déplier, voilà la fonction comme elle est. L'objectif de cette petit exercice, c'est de comment utiliser dans la fonction tendrer SolidWorks bien sûr, comment ajouter les plis esquissés et aussi comment faire des nervures. Ok, avant de commencer, un petit message pour tous les étudiants de l'université, bien sûr dans les 40 ولاية. خاوتي واحد اللي يسحق فيكم كاش خدمة تاع قراية bien sûr, soit la pièce ولا la mise en plan ولا l'assemblage ولا mécanisme, ما عليكم غير تتصلوا بيا, c'est gratuitement. OK خاوتي, donc نخليكم l'email تاعي في اسفل الفيديو, ما عليكم غير تتصلوا بيا نكون في الخدمة تاعكم bien sûr, avec plaisir. خاوتي ما طولش عليكم, دوك نبدا. كاينه حاجه قبل ما نبدا, ما عليكم غير تابونيو في la chaîne تاعي باش يوصلكم كل جديد, وما تنساوش تتابعوا la vidéo حتى la fin. OK خاوتي, ها هي نبداو على بركة الله, بسم الله. Voilà خاوتي, نجيو لهنا esquisse, عندي plan de face, esquisse. هاي خاوتي هكذا مختومة la toile تاعي، ندير échappe هادي، نكليكي ب contrôle، نزيد نكليكي على هادي، ندير fusionner. OK خاوتي، معليش نجي لهنا la cotation هادي نديرو فيها 150، 150، entrée. خاوتي من لهنا نديرو 100، نديرو entrée. خاوتي هذا باش نديروه في ال milieu، تسمى ما علينا غنجبدو لهنا شحال نديرو 50 باش نديرو في ال milieu. هذا ما عليه 150 sur deux ياك، هكذا في ال milieu. خاوتي هذا نديرو فيه 50 automatiquement، هذا فيه 50. نسيكم شوية الآخر، هذا خاوتي ندير فيه 50، هذا ثاني خاوتي ندير فيه 50. قالت لي هذا باش يولي l'esquisse تاعي كاع noir. هاكو تشوفو خاوتي l'esquisse تاعي complet noir. عندي هذه grand cercle، la cotation هذه نديرو لها 10، نديرو لها في الوسط من لهنا 75. OK معليش، من لهنا نديرو لها 25، هذه في ال milieu هكذا خاوتي. OK d'accord، مازالنا des cercles صغار هنا على les côtés، d'autres cercles. Voilà ندير cotation intelligente 5، دير direct ولا دير sur contrôle، تكليكي هذه وهذه ودير هنا égal. عندي هنا la cotation من هنا ندير 10، تولي 10، هذه لهنا تولي 10، هذه خاوتي encore 10، encore 10، et voilà les deux autres cercles. هنا ندير cotation 5 5، هنا 10 10، من لهنا 10. Attention intelligente toujours. هنا 5. هنا خاوتي كيما قلت لكم تقدروا تكليكيو على ال cercle هذه وتزيدو تكليكيو على contrôle، ما تنحيش يدك، زيد تكليكي على deuxième cercle ديال هنا، دير égal، la contrainte égale، نسكيس ندير لهنا ندير 10، ندير لهنا ندير 10. كاينه contrainte واحدة أخرى خاوتي، تقدر تكليكي على هذه على هذه، échappe، تجي تكليكي على ال cercle على ال point هذه، دير vertical. شتو خاوتي كي جات؟ تكليكي نروحو بالعقل برك خاوتي، دوك ترفدو ماشي مشكل، سلاق سلاق كامل تندم. OK ثم donc هذه 10 ما كلا نعاودها puisque راحت même alignement. هنا نديرو 10. OK خاوتي كيما تفاهمنا. هاي واش بقالنا خاوتي هنا؟ Esquisse تاعي كلش noir. هنا بقالنا les congés d'esquisse، les congés d'esquisse نديروهم 10 10. OK 10، كليكي على هذه، كليكي على la bande هذه، ندي خاوتي نجي نكليكي على هذه، نجي نكليكي على هذه. OK je valide، نزيدو valider. ها l'esquisse تاعي خاوتي، elle est tout en noir avec les contraintes. نجي la fonction tôlerie، ناكتيفي créer une pièce de tôlerie ou ajouter du matériau à une pièce tôlerie existante. نكليكي عليها، هاكا تشوفوا la pièce تاعي خاوتي. كي نزيد نديرها l'épaisseur، انا je travaille avec une tôle de l'épaisseur 0.5، je valide. هاي خاوتي، هاي la petite، هاي la tôle تاعي خاوتي كتشوفوا فيها. هنا je vais faire une petite congé كيما دار هو هنا. Donc ندير fonction congé، نجي نكليكي على toutes les cercles، ندير une petite congé عاودي هنا نمدو la valeur تاعو، نمدو 0.02، je valide، rayon de 0.2. ها خاوتي rayon صغير mais شباب خاوتي. درك نبداو في الخدمة تاعنا. نجيو la fonction tôlerie كيما قلنا les plis esquissés، les plis esquissés تجي لهنا دير esquisse، تجيب la ligne هادي، هاكا تشوفو خاوتي. هنا cotation intelligente، من لهنا نديرو 10 نشوفو. OK مليحة 10، je valide. هنا خاوتي نجي la fonction tôlerie، نكليكي على ال plan dessin، ندي على ال pli esquissé، هاهي pli esquissé. شتو خاوتي pli esquissé؟ درك اش نكليكي على هادي. اذا ما عجبتكمش هادي عاود كليكي على هادي هكذا، هاكا تشوفو. شوف خاوتي كي تكليكي على la face هادي، هادي اللي تبليا، كي تكليكي على la face هادي الاخرى اللي تبليا. معليش خاوتي نزيد نوريكم عفسه ال pliage تاعك اذا حاب تقلبو اللوط، تكليكي هنا هاو دار، كتشوفو خاوتي، كليكي هنا la face هاو تبليا. نجي la face هادي نعاود حاب نبليه الصغيرة هادي، نكليكي sur l'autre côté. OK comme suit. هنا si je vais changer la direction، هاكا تشوفو هنا pliage يكسر ولا الفوق، معليش. هنا le rayon، تشوفو هنا le rayon، le rayon de pliage. هنا نديرو هاكا تشوفو خاوتي، نديرو rayon de 2. OK معليش. هنا حابين نديروه من milieu l'extérieur l'intérieur، c'est facile، معليش نخلوه هنا خاوتي. هنا هاي l'angle، خدنا l'angle de pliage، هاي هنا l'angle نديروها هكذا، نديرو l'angle 75. هاي خاوتي، هاي كشتو ساهل. معليش نزيدو نجيو لهنا نكليكيو هكذا نكليكيو esquisse، نزيدو نجيبو la ligne هادي. ها. Installation. نجيبو 10. Je valide. Tolérer. Paste ici. شوف نكليكي toujours على هادي، ما عجبتنيش هادي la façade هادي، نجي نكليكي على هادي هاي باش تبلي صغيرة، toujours le pli. هنا واش قلنا؟ Comme toujours قلنا ال rayon نديرو ال rayon de deux، ال rayon de deux. قلنا l'angle قلنا 75. راكو تشوفو l'intérieur ولا l'extérieur، حنا حابين نخليو هكذا، نفاليديو خاوتي. هاي la pièce تاعي كيفاش بدات. OK معليش خاوتي، نديبلي هنا، نكليكي على la surface هادي، esquisse، نجي نجيب trait cotation. ندير مليمتر على ال pli. OK هاي خاوتي، هاد esquisser، نكليكي على هاد، لا changer على la surface هادي. ال pli هذا حاب نقلبو l'autre، حاب ندير l'angle ناي l'angle. كيفاش نديرها خاوتي؟ ندير l'angle 50، l'angle 50، ندير rayon هنا spécifier، ندير rayon de deux. هاي la pièce تاعي خاوتي، راكو تشوفو فيها سهلة مهلة. OK خاوتي la pièce سهلة مهلة. هاي كيفاش ديرو تبليش. OK خاوتي هنا واش مازال؟ كيما تفاهمنا نجيو لهنا نزيدو نديرو les nervures، كليكي على les nervures la position، نجي نكليكي على la surface هادي و la surface هادي، هاي خرجت لك. شوفوا في les nervures خاوتي، هنا واش قال لك خاوتي؟ تبعوني شويه مليح، شوفوا ال décalage، شوفوا فيها كيفاش تمشي ال décalage، c'est par rapport le point هادي، la distance par rapport le point هادي. انا اذا حاب ندير la distance، حاب ندير la distance هنا par exemple من لهنا حاب ندير 10، نجي لهنا خاوتي ندير 10، حاب ندير par exemple 15، ندير 15، نديرو 20، هاي هكذا مشات 20. نجيو لهنا لل réglage، هاكو تشوفو la profondeur، هنا ال diamètre تاعها قالك 10، انا هاي معليش نجي les cotes de profil diamètre، هاك تشوفو كاش يزيد. انا من حاب هكذا الفوق، حاب par exemple ندير 10، non نديرو 20، هاي 20. هادي l'autre راكو تشوفو حاب ندير 20، ندير 20 خاوتي. هنا هاكو تشوفو كاش يتصونجا. هنا كي تحب تنفيرسي les cotes تخليهم هكداك. هنا خاوتي هاكو تشوفو ندير هكذا ولا هكذا، nervure simple ولا nervure نديرو من هادي. قامنا هنا c'est des réglages، ها حابين نزيدو تعرضو فيها، حابين نصغرو فيها، l'essentiel بالعقل خاوتي ترفتو. هاي هاكو تشوفو فيها، هاي la nervure تاعي كيفاش جات، هاو déplier، هاي كي تبلي خاوتي la nervure كيفاش جات. نزيدو une autre nervure هنا، معليش خاوتي نجيو لهنا نشوف الوقت برك، مانيش حاب نطول عليكم. كليكي بين هذي وهذي، هاي خاوتي كيما قلت لكم la distance toujours par rapport le point هذي، réglage simple نديرو 20، هاي 20. انا نجيب لهنا les cotes، cote profil، حاب تطلع ولا تهبط، هادي كيف كيف تطلع ولا تهبط، augmenter mesurer. هنا. ال profit simple هنا هاكو هنا simple نديرو هادي معليش je valide. هاي خاوتي كيش مخدوم. OK هاني la couleur. هاي خاوتي la pièce تاعي complète. هاي la pièce. خاوتي ما نطولش عليكم بزاف، نتلاقاو في فيديو واحد اخر جديد. نتوما les étudiants ولا الطلبه ولا n'importe qui تسحقوا حاجه ما عليكم غير اتصلوا بيا عبر الايميل تاعي الخاص، دوك نخليه لكم اللوط. ما عليكم غير ديروا j'aime و like وتبارطاجيو وتبعوا la vidéo حتى la fin. هيا خوتي صحيتو، بارك الله فيكم، ما تنساوش تابونيو وتتصلوا بي اذا عندكم حاجه، وتخليو لي les commentaires اذا حابين ندير لكم كاش فيديو على كاش fonction. هيا صحيتو.